Salam alaikum, bonjour, j'espère que vous allez bien. La vidéo d'aujourd'hui, on va voir les fonctions recherche V et recherche H. Ça veut dire recherche V, recherche verticale, et recherche H, recherche horizontale. الفرق اللي بين la recherche V و la recherche H. recherche V هو أنك تقلب لنا على une valeur اللي غنعطيوها ليها. في لا بروميير كولون ونسطروا على لا بروميير كولون من بعد غادي نشوفوا في ليكزامبل ديالنا. في لا بروميير كولون دو لا باز دو دوني وكتعطينا لانفورماسيون اللي تنقلبوا عليها على حساب لا كولون دوموندي. سا فو دير واش لا كولون 2 ولا 3 ولا 4. من بعد هادشي كامل غادي نشوفوا في ليكزامبل وغادي نفهموه مزيان. غادي نمشيو لا recherche H. La recherche H recherche une valeur donnée. تعطيو حنا واحد لا valeur donnée كتمشي تقلب لينا عليها في لا بروميير لين دو لا باز دو دوني. نسطرو على لا بروميير لين وكتعطينا لانفورماسيون اللي باغيين على حساب لي لين اللي نحددو ليها. سكي في la recherche V تقلب recherche verticalement d'une manière verticale و la recherche H كتقلب horizontal. هادشي غادي نشوفوه في l'exemple. donc allons-y نبداو على بركة الله. دونك غادي نبداو بروشيرش في. اني غادي لا فالور روشيرشي تكون هي لو نون ونقلبو على لو برينون ولا دات نيسونس. دونك ايكال لا روشيرش في. دونك لا فالور روشيرشي هي كاسيس هي لو نون اللي غنقوم. من بعد غادي نمشيو لا بلاج. لا بلاج سكي في غادي نسيليكسيون هاد لا باز دو دوني اللي غتجيب لنا منها لانفورماسيون. من بعد غتعطينا الانديكس ساودير لو نيميرو دو تاع لا كولون اللي غنحتاجو. دونك كاين 1 2 3 4 5 6 7. دونك حنا غنختارو 2 وهذا غنديرو الانديكس نديرو 2 لا دوزيام كولون. من بعد نقلبو على روشيرش فو. سا فو دير روشيرش لا فالور اكزاكت، ما نجيبو شي قيمه تقريبيه ولا شي حاجه. هنا كنسدو نديرو اونطري. دونك عطاتنا با دو فالور. سا فو دير علاش؟ لحقاش لا سويت ديالنا فيد. دونك غنحاولو ندخلو ان نون و فوالا عطاتنا لو برينون. دونك لا فونكسيون ديالنا خدامه دابا تعطيوها لو نون و كتجيب لنا لو برينون عطيوها ان نوتر نون. كوبي كولي عطاتنا النوتر برينون. دابا غادي نشوفو لا دات نيسونس. لا دات نيسونس لا ميم شوز ايكالا روشيرش في. لا دات نيسونس تاع داك لاسيتي تاع لو نون يعني كلاس هذه لا غير روشيرشي اللي غيمشي يقلب لنا في لا بروميير كولون كيما قلنا في لا ديفينيسيون ديال الاول. بلاج من بلاج le sujet l'index. On a 1 2 3 4 5 6 7 et ça veut dire 7. Le septième colonne, la colonne numéro 7. Et voilà. عطاتنا donc le nom, le prénom, le nom recherché. عطاتنا le prénom و la date de naissance. دونك نحاول نديرو مثلا الرادي. هنا عندنا جوج نحاولو نسيبريمي واحد. سيبريميو
دونك هنا راه صلاح و لا دات نيسونس ديالو. دابا غنحاولو نديرو ان اوتر اكزامبل، نحاولو نقلبو على لا دات نيسونس، نعطيو لا دات نيسونس ويعطينا لو نو، ويعطينا لو نو كوبي كولي هنايا لو نو، كوبي كولي. دونك غادي نديرو لا ريشيرش ديالنا، سانتاكس نيت تاع لا ريشيرش في وانا زعما دابا لا ريشيرشي هي دات نيسونس، نسيبو كنافيكتو ليها لا دات نيسونس. من بعد نسيليكسيونيو لا باز دو دوني ديالنا، نمشيو نسيليكسيون لانديكس سيتادير لا دات نيسونس كاين في لا سيتيام كولون، نديرو 7 وفيرغيل فالور با ديفو، عطاتنا با دو فالور، سكيفي نرجعو لا ديفينيسيون ديالنا الاولى، هو ان لا فالور ريشيرشي خصها تكون عندنا في لا بروميير كولون، ما تكونش في لو دوزيام لا دوزيام ولا لا تروازيام، ديما تكون عندنا في لا بروميير كولون. سكيفي الا شدينا نديرو كوبي كولي لا كولون ديال دات نيسونس نحطوه في لا بروميير كولون، غادي نشوفو النتيجة واش غادي تكون مغايرة ولا لا. دونك نرجعو لا ريشيرش في ديالنا، غنحاولو نديرو واحد الموديفيكاسيون لان هذا تعطينا غير البلاج لونسيان بلاج، سكيفي خصني نعاود نسيليكسيوني لي فيه لا دات نيسونس، لا كولون لا دات نيسونس هو الاول، دونك خصني نسيليكسيوني هادي. اذا غندير موديفيكاسيون وغادي نسيليكسيوني uniquement ديك لا باز، مي نحاولو نسيليكسيونيوها اذا هي نسيليكسيوني حتى لهنا، دونك نديرو اونطري. اذا بون عطاتنا الريزلت نقلبو عليها، لقاش حنا كنا دايرين دابا غنرجعو نديرو مثلا بغينا 2 لا دوزيام كولون ولا تروازيام كولون. اذا فوالا سي بون، عطاتنا لو نو ليكيفالون داك لا دات نيسونس اللي كنا تنقلبو عليها. سي بون دابا مزيان. دابا غنحاولو نديرو لو نو اي برينون، نحاولو نجتهدو شويه ونديرو كونكاتيناسيون، كونكاتينيو يعني بين اونتر لو نو اي برينون، يعني غادي نديرو دو ريشيرش وغنحاولو نفيزيونيو اونتر لي دو. كما كتشوفوا دونك غادي نديرو ايكالا ريشيرش في العاديه ديالنا كما كنا مثلا اللي درنا في بروميي في الاول. دونك غادي نرجعو غنسيليكسيونيو البلاج ديالنا بوين فيرغيل شنو بغينا لانديكس، غادي نشوفو لا دوزيام كولون اللي فيه لو نو، دونك غادي نديرو 2 اي لا فالور اكزاكت، الا بغينا شي قيمه تقريبيه بغينا لا فالور اكزاكت. دونك هنا فين نديرو، دونك غادي نسدو القوس ديالنا وغادي نديرو هاد السامبول ونديرو 2 سكون ونحاولو نخليو بين دوك 2 سكون نخليو واحد ليسباس باش يبقى باش اون فوا من الريزلتا يكون لو نو سيباري على لو برينون. وغادي ندير ريشيرش في سافو دير قلنا ليه غتجيب لينا هاد تجيب لو نو وغادي تسوديه
ولا تليه مع لو برينوم وتافيشيه لينا ا كونديسيون يكون لو نو البرينوم سيبارين بواحد اسباس. هو اللي كنشوفو هنا كنشوفو عندنا في هاد لا فورمول اللي درنا. دونك توجور لا فالور اكزاكت اي بون فوالا الريزولتا ديالنا. دونك مزيانه. دونك اون فوا نحاولو نعطيوه une autre date de naissance. نعطيوه une autre date de naissance وغادي نشوفو الريزولتا ديالنا. ندير كوبي كولي اي فوالا هي تبدلت لنا. دونك سي بون. دونك سي بون سي بون. دونك من بعد ما شلنا لا فونكسيون ريشيرش في و لا ريشيرش اللي كدير فيرتيكالمون، غادي نمشيو نشوفو دابا لا ريشيرش اش اللي كدير لنا لا ريشيرش اوريزونطالمون. سا فو دير بار لين تعطيوها لا فالور وكتمشي تقلب لنا تقلب بار لين، يعني كتمشي من لين لين. دونك غادي نشوفو سانتاكس تاع لا ريشيرش اش. دونك نحاولو نقلبو لا دات نيسونس. دونك تعطينا لو نو، تجيب لنا لو نو هو السانتاكس ريشيرش اش. دونك لا ميم شوز كتعطيك لا فالور ريشيرشي. من بعد واحد لو تريك هنايا اون فوا ملي كتسيليكسيوني لتحت كتسيليكسيوني لا سيل اللي تحت منها وكدير فلاش باش تطلع تسيليكسيوني لا سيل اللي فوق منها. بلاج، هاد لا بلاج كنمشيو نسيليكسيونيو هاد لا بلاج، يعني هاد لا باز دو دوني. لانديكس دابا غادي نشوفو لحقاش بار لين. دابا غادي نشوفو بحال بغينا لو نو، يعني هو كاين في لا دوزيام لين سكيفي غادي نديرو دو. يعني اون فوا هي كتقلب في لا بروميير لين وكتلقى لا فالور تنقلبو عليها كتعطيك اوتوماتيكمون لا سيلي تحت منها كتكون في لا ميم كولون. دونك نعطيو لو نو نديرو دو نديرو فو سا فو دير لا فالور اكزاكت. دونك الا مشينا نرجعو للطابلو ديالنا غادي نشوفو فوالا هي لا دات نيسونس ليكيفالون تاع هاد لو نو. دابا غنحاولو ندخلو نوتر دات نيسونس. ها هي كوبي كولي اي فوالا تبدلت لنا ريزولتا. دونك هذه هي لا ريشيرش اش، يعني كتقلب اوريزونطالمون. دونك جيسبر انكم نكونوا استفدنا جميع من هاد لا ريشيرش في لي ريشيرش اش ونكونوا فهمنا لا ديفيرونس اونتر لي دو. اي فوالا كنتمنى هاد لا فيديو ينال الاعجاب ديالكم ونكونوا استفدنا جميع من المحتوى ديالو. Alors n'oubliez pas de partager la vidéo avec les amis ديالكم les collègues et à la prochaine la vidéo جايه ان شاء الله et الله يعاونكم.